السلام عليكم السي عبد الله مولاي عبد الله. ها واحد البورنيه ديال تيتر وغاديه من هنا، ها هي هذيك 2400، ها هي وراه متيتره وفيها الزيتونات ها هما، وغادي حتى لداك الزرب راه هو وديك الشجرة ديال اللوز راه هي غادية هكا. ها هي الدار اللي فيها هي هادي، والزيتونات ديالها هما هادو. المهم الحد راه هو هذاك، هو داك الزرب، راه داك الكركور وداك الزرب، داك الحيط اللي مصاوب غير من الحجر، نقولوا ليه حنا بالشلحه اكركور. ها هي، وها ال poteau الضو، ها هي هادي. هي هادي. ها ال piquet اخر ديال التيتر ياك، ومن هنا الطريق ها هي، هادي هي الطريق ديالها خارجه للدوار. ها piquet اخر الحد ديالها من التحت هو هذا، وغادي مع الزيتونه حتى لهيه الراس ديال داك الزرب تاني. راه احنا بغينا ندخلو دابا للدار. ها واحد الكراج داروها الناس على قبل الطوموبيل هنايا. ها هي الدار راه كحلة كما قلنا لك في التليفون. ها هي البلاصة هي هذه، ها هي بغينا ندخلو. بسم الله بسم الله. ها هي البلاصة مناش غيطلعو الدروج. ها هي الدار من الداخل راها كحلة. هي هذه مولاي عبد الله. ها هي. هي هذه نعمس.